بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أخوتي أخوتتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان مبارك كريم للجميع، نتمنى تكونوا كامل في ألف خير والله يعاشركم مبروكة. واحد الفيديو خفيف ظريف باش نتقاسم معكم واحد الفكرة. انا نشرحها لكم ان شاء الله. وقبل بغيت غادي نشكر الناس اللي كيساندونا وكيصيفطونا ميساجات وكيشكرونا، كنشكرهم من القلب. وكيفرح داك كاين شي متتبعات آه، كيشكرونا انهم بداو يزعموا وبداو يتغلبوا على الخوف مره كيشوفوا مره كيتفرجوا في الفيديوهات باش تحفزهم، وهذا الشيء ساعدهم. الحمد لله الحمد لله، هذا خير كبير بان انسان يتعلم منك من شي حاجه، واخا غير واحد ولا جوج، هذا خير كبير. المهم، هاد المساله كتعلق بالرويضه. بالنسبه كتكون عندك البنو سوكور طحتي اون بان، بالرويضه تقبت لك الرويضه، دزتي فوق سميتو شي فيس ولا شي مسمار ولا شي حاجه اللي هي حاده، وتقبت لك الرويضه، تفشت لك الرويضه، خاصك تبدلها. كتكون عندك البنو سوكور. كاينين طونوبيلات كتكون فيهم بنوه بحال البنوه ديال اللي كتكون راكبه في الطوموبيل، وكاينين موديلات اخرين كتكون فيهم كنسموها انغاليت. هي كتكون رويضه ولكن كتكون رقيقه، المهم كتسمى انغاليت. وكاينين بعض الطوموبيلات ما كتكونش فيهم نهائيا البنو سكور. انا كانت عندي قبل واحد السياره وتفاجئت اول مره، ما كنتش عارفه. اول مره ممكن نقلب على بنو سكور، ملي كنحل بلاصه البنو سكور كنلقى الباتري ديال الطوموبيل. مي سولت عاد فهمت بان هذا الموديل ما كيكونش فيه البنو سكور. انا علاش درت لكم هذا الفيديو؟ حيت انا شريت واحد الطوموبيله وما لقيتش فيها البنو سكور. هو نورمالمون فيها هذا الموديل، ولكن هذاك اللي شريتها من عنده ما رضيتش البال، كتكون هي تحت الطوموبيل. انا ما قلبتش، ما لقيتهاش. بما شريت البنو سكور ونركبها في البلاصه ديالها، شريت هذا هو اللي غادي بغيت نهضر لكم عليه ان شاء الله. شتوه ريبار بنو، ولا كنقول لي اونتي كروفيزون. هانتوما نوريكم التسميه، الا بغيتو ديروا كابتور ليماج باش تعقلوا عليها هنا. المهم هادي لا مارك ماشي مهم، كاين بزاف تاع لي مارك. هاهما دي بان. علاش وريتكم هذا؟ تقدر تكونوا في الحاله اللي فيها انايا و ما عندكش البنو، ما عندكش الوقت، تقدر لا قدر الله تمشي تشد الطريق وتوقع لك بعض المرات راه ما تقدرش تعرف امتى توقع لك المشكل. بعدا تلقى عندك هذا تشريه تحطه في الطوموبيل. ولا بعض الخطرات لا قدر الله ما عندكش، وصلتي شي بلاصه مظلمه، تكون شي بنت هي اللي سايقه الطوموبيل وخافت على راسها بوحدها، خاصك تهبط الكريك، طلع الطوموبيل فيها العذاب باش تحيد الطوموبيل، سورتو الا كنتي في شي بلاصه اللي هي شويه فيها الدونجي ولا لا. اذا تقدر تستعمل هذا، نوريكم كيفاش كيتستعمل. شفتوا هنا عنده هذا بحال الفالف، ها هو كيدور، هذا كيدور. قبل ما كنستعملوه اش كنديرو؟ كنشدوه كنحركوه مزيان، كناخذوه في واحد البرودوي. حنا نقولوا قدر الله دزتي هنا تقبت لك هذه، هبطت لك الرويضه، عاود ما ديمونتي طلع سميتو باش ديموندي الرويضه، طلع خصك تنوب الطوموبيل كريك فيها خدمه. اش كدير نتايا؟ كتجبد هذا البرودوي اللي عندك، كتحرك مزيان، كتحيد هذه ديال الفالف. ها نتوما ندير معكم كل شيء، ندير معكم الصواب. نحيدو هذه. شتي هنا راه كاين واحد فيلتاج، هذا راه عنده فيلتاج. ملي كنكون حركت البرودوي ديالي مزيان اش كندير؟ كنحطو هنا وكندور حتى كيركب. هنا نركبوه مالناش خاسرين. هوب شتوه، حيت شاد بايد وكندور بايد، راه ماشي شاد التليفون. ها هو دار، ها هو شد، شتوه ها هو شد. دابا ما بغا نضيعوش لان البنوه راه مزيانه. من بعد اش كندير؟ كاين واحد البوشونه هنا كنحيدو وكنوركو. اش كيوقع؟ كاين واحد برودوي كيدخل لداخل وكيدور في الطوموبيل، انا في الطوموبيل سمحوا لي، في الرويضه، هذيك الثقبه كيكولماتيها، كيسد هذيك الثقبه. فهمتي؟ بحال كيصايب، بحال كتصايب بياسه من الداخل، كيدير بانيك باش توصل للدار في امان الله
ومن بعد ديك الساعه دي الطوموبيله اما تصايب البياسه، تقدر تصايب البياسه الا كانت شي حاجه صغيره، وبلا ما تضيع الوقت ديالك. الا عندك الوقت باش انك تجبد البلو دو سوكور وتبدلو، ما فيها باس، ديك الساعه عندك الوقت. هذه كنقول لكم في حاله لما عندكش الوقت وبغيتي شي حاجه ديال الديباناج وتوصل بها للدار في امان. نتمنى تكون هذه المعلومه فاتكم. انا الحمد لله شريته وحطيته بما شريت الرويده. لا قدر الله طيح اون بان بالرويده وانت خارج مع الوليدات ديالك وهذا وما عندكش كيفاش دير، تعيط على الديبانوز خاصك ليها شحال، كدير هذا البرودوي وكتدخل في امان الله لدارك. المهم هذا الفيديو راه انتهى، كنشكركم بزاف وكنشكركم على التعاليق ديالكم وعلى التشجيع ديالكم، ورمضان مبارك كريم وفطوركم وغير بشويه على المعده، وما تنسوش التراويح. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.